اخبارك يا امورك كيف على قلب؟ لا تمام الحمد لله. اسمعي كلامي يا اخي، انا في البنك برجع لك بعدين. برجع لك بعدين هاي. يا اخي ثاني في الضربة ثاني المعلوم يا اخي. يا سوسو اخبارك يا فردة؟ يا اخي والله معليش امبارح نمت والله كنت ارجع لك لكن نمت والله معليش يا اخي. فعايز اقول لك يا اخي، عايز اقول لك انا سايق برجع لك. سايق برجع لك هاي. جيب التليفون ده هنا. مالك يا زول؟ جيب التليفون ده. مالك يا زول؟ جيبه قلت لك. مالك؟ الو. اسمعي كلامي يا اخوتنا، الزول ده سايق برجع لك.